فيلمنا بيبدأ بلاكشمي وهو بيتجوز البنت اللي بيحبها واسمها سوني، وبيكون بيحبها جدا لدرجة انه عاوز يريحها في اي حاجة بتعملها. يعني لو عينيها بتدمع من البصل اللي بتعمله وعمل لها آلة لتقطيع البصل بس عشان يساعدها. ولما بيحب يجيب لها هدية ما بيحبش يجيب لها هدية زي اي حد، بيحب يجيب لها هدية مميزة ليها ودايما بيراعي مشاعرها. ولما بييجوا يخرجوا على العجلة بتاعته ما بتكونش مرتاحة على العجلة، وهو شغال في مصنع للحديد فبيروح يصنع لها كرسي مخصوص ويحطه في العجلة. هو بيحبها جدا لدرجة انه عاوز يريحها في اي حاجة بتعملها. وفي يوم بيكونوا قاعدين مع بعض هو واخواته الثلاثة البنات ومراته ووالدته، وفجأة سوني بتخرج وما بيكونش عارف ايه السبب، وبعدها بيخرج لها وبتقول له ابعد عني، ما ينفعش تلمسني دلوقتي. وهو بيفهم قصدها ايه وبيقول لها على الاقل تعالى اقعدي معانا جوه. بتقول له ما ينفعش، لازم اقضي ال5 ايام بتوعي هنا، ولازم تكون موجوده في اوضه خارج البيت، لان في اعتقادهم ان المراه في ال5 ايام دول ما بتكونش طاهره وما ينفعش تخش البيت. وفي كل بيت في الهند عاملين اوضه للسيدات يقعدوا فيها مده ال5 ايام، وما ينفعش تخش البيت عشان مش طاهره. بيقول لها المفروض تخشي وما ينفعش تفضلي قاعده. بتقول له دي عاداتنا وتقاليدنا، المفروض اقضي ال5 ايام بتوعي بره البيت، ودي حاجه الستات بس اللي بتفهمها، ما تدخلش نفسك فيها. بس هو بيحبها جدا وبيكون عاوز يساعدها، وفعلا بيحاول يقرب منها بس هي بتصده، وبيقع منها قطعه قماشه ملوثه وبيقول لها انت بتعملي بيها ايه؟ قالت له مالكش دعوه بالحاجات ديت. قال لها ما ينفعش تستخدمي حاجه زي دي. قال لها انا اصلا ما ينفعش اغسل بيها العجله بتاعتي، انت ازاي بتستخدمي حاجه زي دي؟ وما بيكونش عارف يتصرف، وبيروح صيدليه وبيطلب من الصيدلي الحاجه البيضه اللي بتيجي في اعلانات التلفزيون، والصيدلي بيفهمه وبيقول له اسمها الحفاظات الصحيه، وبيساله عن سعرها وبيطلع سعرها غالي جدا. وبعدها بيروح البيت وبيديها لمراته وبيحاول يحل لها مشكلتها لانه بيكون خايف عليها. بس اول ما بتعرف ان سعرها غالي بتقول له روح رجعها، دي غالية جدا ومش هينفع نستخدمها، احنا عندنا حاجات تانية اهم وحاجات تانية بتكون ضرورية. وبتقول له انت عندك 3 اخوات تاني غيري، ازاي هتجيب لهم كلهم؟ وبتقول له لازم تروح ترجعها. وفعلا بيروح المحل وبيرجع الحفاظات، بس الصيدلي ما بيرضاش ياخدها منه وبيروح الشغل بتاعه. واول ما بيوصل بيكون في واحد صاحبه بيصاب، وبيكونوا عاوزين يغطوا له الجرح بقطعه قماش، بس قطعه القماش بتكون متوسخه وممكن تنقل له عدوى. ولاكشمي بيفكر بسرعه وبيطلع الحفاظات الصحيه من معاه وبيحطها على الجرح. وبعدها بيروحوا المستشفى والدكتور بيقول له ده افضل حاجه انت قدرت تعملها، ان الحفاظات دي بتكون معقمه والجرح بكده هيفضل نضيف. ولاكشمي بيسأل الدكتور عن استخدام قطع القماش ديت للسيدات، بيقول له ان بيجيله في الشهر 50 حاله عندهم تورم وممكن يجيلهم عقم في سن صغير، غير الامراض الجلديه الخطيره اللي ممكن تصيبهم وساعات بتؤدي للموت. الموضوع دوت خطر جدا، ولاكشمي بيخاف جدا على زوجته وبيكون عاوز يعرف سر الحفاظات ديت ايه اللي بيخليها غاليه كده. وبيفتحها بيلاقي قطعه قماش جواها شويه قطن، وبيقرر ان هو يصنع الحفاظات الصحيه بنفسه. وفعلا بيروح يجيب قماش وبعدها بيروح يشتري قطن وبيعمل الحفاظات الصحيه، وبعدها بياخدها وبيروح يديها لزوجته وبيعرفها ان هو اللي عاملهم بايديه، وبكده هيقدر يوفر فلوس وهيعمل لاخواته كمان منها. وبتوسل ليها اللي هي ما تستخدمش قطع القماش ديت تاني لانها ممكن تجيب لها امراض. بس هي بتكون دخلت البيت وفترة ال5 ايام بتوعها خلصوا، وبتقول له الشهر الجاي انا هستخدمهم. واخته سومو بتخرج تقف في اوضه العزل اللي بره البيت وبيفكر يديها الحفاظات الصحيه. مراته بسرعه بتجري وبتمنعه لانها بتكون مكسوفه جدا من حاجه زي ديت. وبعدها بيمر شهر وسوني بتستخدم الحفاظات الصحيه اللي هو عملها، بس تاني يوم بيلاقيها لسه بتستخدم قطع القماش، وبيقول لها انت ليه ما استخدمتيش الحفاظات اللي انا عملتها لك؟ وقالت له الحفاظات اللي انت عملتها ملهاش لازمه وهدومي كلها اتوسخت وكنت هتجيب لي العار. وهو زعل جدا وفكر ان هو يطور من اختراعه، وفعلا راح عمل حفاظات صحيه جديده وعرض على مراته ان هي تستخدمها، بس هي رفضت وقالت له ملهاش لازمه. والدته جت وقالت له ما ينفعش تقرب منها ال5 ايام دول، هي مش طاهره والمكان دوت ما ينفعش تقرب له. وبعدها بينزل وبيقابل اخواته، واول ما بيشوفوا اللي معاه بيتكسفوا وبيجروا. وبيروح عند اخته المتجوزه وبيكون معاه الحفاظات الصحيه في جيبه، وابن اخته بيطلع الحفاظات من جيبه وبيقول طلعت المنديل بتاع خالي. واخته بتتكسف جدا وبيكون زوجها موجود وحماتها وحماها. وبعدها بتروح معاه البيت وبتقول له انت جبت لي العار قدام اهلي كلهم. وبيكلم اخواته وبيقول لهم انتوا متعلمين، ايه العيب في حاجه زي كده؟ دي عشان صحتكم. بس ما كانش حد فاهمه ومقدر اللي هو بيعمله، وكلهم بيقولوا له اللي انت بتعمله دوت جنون. واخته بتطلب منه ان هو ما يجيلهاش تاني، ومبيكونش عارف يعمل ايه عشان يخليهم يستخدموا الحفاظات دي. وعشان معظم الشعب الهندي فقير فمفيش حد هيقدر يشتري الحفاظات الصحيه المستورده، هو عاوز يوجد بديل للناس الفقيره اللي موجوده في الهند.
وفي بنت في القرية بتاعته بتوصل لسن البلوغ وبيكونوا بيحتفلوا بيها في القرية، ووالدتها بالليل بتنيمها في غرفة خارج البيت عشان تقضي ال5 أيام بتوعها، ولاكشمي بيروح لها وبيديها الحفاظات الصحية. بس والدتها بتسمع صوته بتروح لهم وبتبتدي تزعق وتصحي القرية كلها، والناس كلها شايفينه مجنون لإلا ما عندهوش حياء. بس هو بيكون خايف على ستات القرية كلها وبيكون خايف عليهم من الأمراض، وبيروح يتكلم مع زوجته، وزوجته بتكون عاوزة تسيب له البيت وبتقول له الناس كلها بقت بصلك بنظرة جنون، احنا طول عمرنا عايشين بالطريقة ديت. وهو بيحاول يشرح لها ان ممكن يجي لها مرض وممكن تموت، بتقول له انت ما عندكش خجل من الناس، وبتقول له اتمنى اموت بالمرض بس ما اموتش بالخجل اللي انا فيه. وبيطلب من مراته ان هي تسامحه، وبتقول له انا هستخدم اي حاجه انت هتعملها بس يكون الموضوع دوت بيني وبينك. بتقول له انا مش قادر استحمل اهانات الناس ونظرات الناس لينا. ومراته بعدها بتستخدم الحفاظات الصحيه بتاعته بس ما بيكونش ليها لازمه، وبتقول له انسى الموضوع دوت. بس هو مش بيفكر في زوجته بس، هو بيفكر في كل امراه في الهند، عاوز على الاقل يحقق لها الامان. وبيروح لواحد صاحبه وبياخد منه سائل احمر عشان يعمل بيه تجربه، وبيحطه في كيس مطاطي، ولان مفيش حد عاوز يساعده بيلبس هو الحفاظات الصحيه. وبعدها وهو ماشي بيضخ السائل الاحمر ده، وفجاه السائل دوت بيتسرب لهدومه كلها، ومن كسوفه بينط في الميه، والناس كلها بتتفرج عليه وبيتريقوا عليه، واهله كلهم بيخجلوا منه. وبعدها القريه بتاعته بيعملوا اجتماع وبيحكموا عليه ان هو مش هينفع يقعد في وسطيهم، وبيقولوا ان هو اتجنن ان هو يفكر بالطريقه ديت. وبعدها اخو سوني بيجي وبياخدها، ولاكشمي بيسالها انت عاوزه تروحي معاه؟ قالت له مفيش مرض اكبر من الخجل وانا بقيت اتكسف منك. وفعلا مراته بتمشي وبتروح مع اخوها، واهل القريه كلهم بيطردوه من القريه بتاعته. وبعدها لاكشمي بيروح لمصنع لتصنيع القطن، وبيكون عاوز يعرف الفرق بين القطن اللي موجود في الحفاظات اللي هو عملها والقطن اللي موجود في الحفاظات الغاليه. وبيعرف ان اللي موجود في الحفاظات الصحيه الغاليه حاجه اسمها الالياف الصلبه، وبيسال الموظف يلاقيها فين. قال له لو انا اعرف المعلومات ديت كنت زماني دلوقتي استاذ في الجامعه. فهو بيروح لاستاذ في الجامعه ويروح يشتغل عنده عشان بس يعرف منه معلومات عن الالياف الصلبه. وابن الدكتور بيبحث له عن النت وبيعرف الالياف الصلبه ديت يجيبها ازاي، وبيكلم الشركه اللي بتصنع الالياف الصلبه وبيطلب منهم انه يبعتوا له عينه. وبيستنى دكتور الجامعه لما بيمشي وبيروح ياخد العينه بس ما بيكونش عارف يستخدمها ازاي. وبعدها دكتور الجامعه بيهتم بموضوعه وبيقول له ان الموضوع عمره ما هيكون سهل، وان آلة تصنيع الحفاظات الصحيه بتكون غاليه جدا عشان كده بتتباع غاليه. ولاكشمي بيكون شايل كلمه اليأس من دماغه، وبيفكر يعمل آلة بسيطة لصنع الحفاظات الصحية، وبيروح يأجر مكان ويصنع فيه الحفاظات، وبيبتدي يصنع الآلة. والآلة اللي هو عاوز يصنعها بتكون مكونة من 4 أجزاء: جزء لتقطيع الألياف الصلبة، وجزء لضغط الألياف الصلبة، وجزء للتصنيع والتقفيل، واخر جزء والاهم جزء المتعلق بالتطهير من البكتيريا. وبكده بيقدر يصنع اول حفاظه صحيه. وفي واحده بتكون عامله حفله وفجاه بتكلم صاحبتها وبتطلب منها ان هم يمشوا دلوقتي، وبتكون بتدور على اي صيدليه فاتحه. وبعدها بيقابلوا لاكشمي بالصدفه وبيسالوا لو في اي صيدليه فاتحه دلوقتي عشان محتاجين منها حاجه ضروريه. وبيفهم ان هم محتاجين حفاظات صحيه، وبيطلع لهم من جيبه اول حفاظه يعملها. وتاني يوم بيروح للبنت اللي اداها الحفاظه وبيسالها عن رايها، وهي بتكون مكسوفه ومش فاهمه هو بيتكلم عن ايه. وبيقول لها بس انا عاوزك تقيمي الموضوع كان كويس ولا وحش. قالت له زيها زي اي حفاظه، وهو اتبسط جدا وقال لها يعني مفيش اي فرق، وكان مبسوط جدا انها ما حستش باختلاف. وصاحبتها بتساله ان هي امنه، قال لها انا عملتها لحمايه المراه مش عشان اذيها. وتاني يوم بيلاقي البنت اللي اداها الحفاظات امبارح بتكون جاياله واسمها شمس، بتقول له انا عاوز اشوف الاختراع بتاعك. وفعلا بيوريها الآلة بتاعته وبيديها الحفاظات الصحيه اللي هو عملها. وبعدها بتروح تكلم والدها وهو شغال في الاعلام، وبيقول لها ان في مؤتمر علمي قريب ممكن تخليه يجيب الآلة بتاعته، ولو الاختراع بتاعه طلع المركز الاول هياخد 1,000,000 روبي. وفعلا بياخد الآلة بتاعته وبيروح المعرض العلمي، وبيبتدي يشرح للجنه طريقه صنع الحفاظات والاربع مراحل بتوع الصنع. وقال لهم الحفاظات الصحيه المستورده بتكون غاليه جدا، لكن الحفاظات ديت ب2 روبي بس. وبيشوفوا الحفاظات ديت وبيكشفوا عليها. وبعدها في المؤتمر العلمي أميتاب باتشان بيجي عشان يعرض اسم الفايز، وبيكون لاكشمي هو الفايز بالبطوله، وبيفرح جدا بالبطوله اللي هو كسبها. وفي القريه بتاعته كلهم بيكونوا فخورين بيه جدا. وشمس بتعرض عليه ان هو يبيع الآلة بتاعته لاي شركه كبيره وساعتها هيدخل له ملايين. بس هو بيقول لها انا مش عاوز فلوس، لان لو بعت لاي شركه الآلة بتاعتي هتبيع الحفاظات الصحيه بمبالغ غاليه، وبرضه الناس الفقيره مش هتقدر تشتريها.
انا بعمل كل دوت عشان الناس الفقراء، وكل امرأة في الهند تقدر تستخدم الحفاظات ديت. وتاني يوم بيسيب الميدالية بتاعته وبيسيب جواب لشمس وبيقول لها ان هو هيرجع للقرية بتاعته وهيعيش في وسط الناس الفقراء وهيصنع لهم الحفاظات الصحية ليهم. وفعلا بيرجع للقرية بتاعته وبيصنع لهم الحفاظات الصحية. بس اول ما بيشوفوا الاختراع بتاعه كلهم بيتكسفوا جدا وبيقولوا ايه الاختراع بتاعك ده؟ مكتوب في الجرايد ان دوت اكبر اختراع في العالم، انت ما اخترعتش اي حاجة، كل اللي انت عملته بوظت سمعتنا اكتر. وبعدها بيمشي وبيسيب القرية وبيرجع للمصنع اللي هو كان عامله. بس شمس بتجيله وبتقوله انا هشتغل معاك وهبيع لك الحفاظات الصحية. وفعلا بيديها كل الحفاظات وبتمشي، وبالليل بترجع له وبتكون باعت له كل الحفاظات اللي هو اداها لها، وبتقول له السر ان اي ست هتكلم ست زيها ولازم اللي توزع لك تكون واحده ست. وفعلا بتوسع اكتر واكتر وجابوا سيدات تاني من القريه اللي هو كان فيها عشان يجوا يشتغلوا. وكان في واحده بعكاز مش هتقدر تشتغل معاهم، بس لاكشمي بيخترع لها جهاز ضاغط آلي عشان تقدر تشتغل معاهم. هو عاوز يهتم بكل امراه في الهند ويوفر لهم فرصه عمل، بس لاكشي بيكون عليه ديون كتير جدا وما بيكونش عارف يعمل ايه. بس شمس بتعرض عليه ان الناس اللي شغالين معاهم يعمل لهم مكن وياخدوا قرض من البنك ويدوا فلوس المكن ويصنعوا هم الحفاظات ومن شغلهم يدفعوا اقساط البنك. وفعلا بيعملوا كده ويتطوروا اكتر واكتر. ولاكشمي وشمس بعد ما بيخلصوا القريه ديت بيروحوا على قريه جديده وبرضه بيطوروا فيها اكتر واكتر. وبعد ما بيخلصوا القريه ديت بيروحوا على قريه تانية وتالتة. هم عاوزين يثقفوا كل حي في الهند ويعرفوهم المخاطر لو ما استخدموش الحفاظات الصحيه. ووالد شمسي بيعمل له لقاء تلفزيوني وبيبتدي يتكلم على الحفاظات الصحيه اللي هو بيعملها، وبيبتدي ينتشر اكتر واكتر، وبقى يوزع الآلة بتاعته حوالين العالم كمان في كل مكان فيه فقر وجهل في العالم. وبعدها الامم المتحده بتتواصل معاه وبيكونوا عاوزين يجي امريكا عشان يكرموه. وفعلا بيسافر هو وشمس وبيقول لهم ان الشركات الكبيره عندهم فلوس يقدروا يطوروا من نفسهم، بس انا عشان فقير كنت عمال بحاول وافشل، ما كانش قدامي غير خيارين بس، المحاوله والفشل. وكل مرة بفشل ببقى عارف ان انا في يوم هوصل وهنجح. وساعتها بس قدرت اخترع آلة بسيطة وصنعت اول حفاظة صحية ليا. انا صنعت الحفاظات الصحية ديت ب2 روبي بس، وتقدر تفيد اي امرأة في الهند فقيرة. كل فكرة تبتدي بجنون، طور وابدع، اخترع حاجة تفيد المجتمع كله، وساعتها الناس هتحترمك وتقدرك. وفي الهند 15% بس اللي بيستخدموا الحفاظات الصحية. انا عاوز كل الهند تقدر تستخدمها وكل الناس الفقيرة تقدر تستخدمها، وعاوز اخلي مليون امرأة في الهند تقدر تلاقي شغل وتقدر تشتغل وتصنع الحفاظات ديت. وبيقول لهم انا مؤمن ان الراجل القوي مش هو اللي بيبني الدولة القوية، بس المرأة القوية والام القوية والاخت القوية، بيهم هنقدر نبني امة قوية. وبعدها بيخلص المؤتمر بتاعه وهو مروح سوني بيتكلموا في التليفون. وبعدها بيرجع الهند وبيودع شمس وبعدها بيمشي وبيرجع القرية بتاعته، وكل اهل القرية بيكونوا فخورين بيه جدا وبيعرفوا قيمته اخيرا، وبيعرفوا ان احنا لازم نواجه خجلنا في بعض الاحيان عشان صحتنا وصحة اهلنا. وبيرجع لمراته سوني وبتكون فخورة بيه جدا، وبيخلص فيلمنا على كده. والفيلم دوت قصة حقيقية وكل الاحداث اللي فيه حدثت بالفعل. لو عجبك الفيلم انزل اشترك في القناة ولايك عشان يدعمنا استمر. سلام.